خاطري. عندكم منو عندي وياي ريالي الحب. هاي يما، مبروك يما، اليوم اريد يغثين ابوي. جماعة ضامن. ابوي ضامن اصلا قاعد يبغى يصور، يبغى اخبار. ضامن روسهم. ها، شلونها؟ ضامن روسهم الجماعة. وحق هذا الله، شوف انت من حطيتي وانا علمتك على ريالي، حطيتي ايدك بيدي، طول عمرك راح تظلين تفوزين. بس شو تعبين وياهم انت جولشي. تدري شو حصلنا من ريال وبرشلونة. بس لا، هذا كرة القدم، انت اليوم من تشجعين، من تثقين بفريق والفريق هذا ما يخيب ظنك، فانت معناها عقلك رياضي وانت معناها بطل. يلا مال لا. ما شوفتكم كورنيش البصرة الجديد. طبعا نشكر المحافظ، محافظ البصرة، على هذا الكورنيش الجميل. يعني صراحة كان هوسة، صار هسه اوسع واحلى. بس اكو شغلة اريد احكيها، يعني الحبايبنا واعزائنا واهل محافظاتنا، يعني هو كورنيش وحلو ومرتب، يعني ماكو داعي انه تسلس حبه هنا وتذب زباله. يعني كورنيش حلو، اكو سلات مال مهملات هنا، يعني حافظوا على النظافه. يعني هاي نصيحه من اخوكم الصغير، يعني هاي السياسه غلط. زين، خلوا كورنيش مرتب ونظيف ونساعد كل احنا، يعني احنا ليش مو ربي يحفظكم ان شاء الله. هسه احنا ليش نلوم اهل البلديه وماكو بلديه؟ هسه احنا ابسط شيء نقدر نسوي انه هذا البطل ما نشمره هنا، وهذا الكيس ما نذبه هنا، وهذا الماعون ما نذبه هنا، والكنيسه ما نذبه هنا، ومن واحد لواحد وتنظف البصره وينظف كل مكان. يعني ما نحتاج احنا ننظف روحنا بيدنا.